نقولها مبروك ساعة الوجود نتاعك. وديما انا نفرح كيف فما ان ميديا بامبورت يبدا مكتوب ولا سمعي ولا بصري ولا انترنت، ديما سي توجور اون ريشيس للبلاد. اي دونك انكور فوا مبروك وان شاء الله ديما في تألق ونجاح. والله بارازار هي راهي بدات بارازار. انا ايتيديون وقتها في باريس وروحت باش نعدي فاكونس في تونس. يا اخي قالوا لي عايش تعمل راديو صوتك حلو. بون وقتها سامي مبزع هو انيماتور في ار تي سي، قال لي راهو فما بوست نتاع انيماتور فاكون على خاطر الانيماتريس كانت تخدم مشات لكندا. قلت له والله علاش لا نجربوا معناتها. كي قابلني بوقتها بمدير ار تي سي عملت ان تيست دو فوا وجمعتها صححت كونتراتو مع ار تي سي. اي سي كوم سا سي كومبليتمون باغ هازار. وكيك بديت لا فاموز كيفاش نقولوا هي افونتور مع لي ميديا. دونك ار تي سي وقتها ايتيديون نمشي ونجي على باريس سيتي تري كومبليكي. من بعد استقريت في تونس كي كملت هكا وعاد خليها كملوا اللي عملتها اماتور وبعد وليت خدمتي بروفيسيونيل. انضمامي للنسمه وقتها عملتها كيما هوايه معناتها. كيفاش هوايه؟ على خاطر انا بعد قرايتي عملت ايكول دو مود زاد على خاطر نحب نعمل ستيليست، نحب لو ستيليزم اي تو سا. مشيت عملت ايكول دو مود خاطر عندي وقتها برشا وقت فارغ. اي باغازار زاد الناس ما عيطوا لي خاطر كلموا المكتب اسمه قالوا شكون اللي عندكم باهي في الستيليزم؟ قالوا له راهو فلان الفلاني. كلموني باغازار قالوا لي تحب شي راهو لوجوا في لي ستيليست عندنا مشروع اسمه لاستار اكاديمي. مشيت قابلت لو برودكتور اللي هو وقتها فرنساوي فيزيبلمون عجبته باغي صححنا كونترا وبدينا لافونتور. اي دايوغ جو مي سوي اوكوبي دو ديبارتمون ستيليزم وقتها في ستار اكاديمي اللي هي معناتها مشروع كبير ياسر وقتها بارابور او فورما وكا. سي كوم سا كو جي كونو لي فرير قروي معناتها. بدينا احنا ان 2009 فورما جديد على الاخر معناتها فيه برشا ضحك وحتى لي سوجي سون تريتي دو فاسون ديكالي معناتها l'humour. Enfin, il y avait beaucoup d'humour, il y avait beaucoup de sérieux. Et puis, je pense que les ingrédients ont fait que الحصة هذيا معناتها تقابلت هي والجمهور. معناتها il y a eu une rencontre avec les téléspectateurs. انا نتفكر عملنا لا بروميير ايميسيون وقتها نبيل قروي سيتي انفيتي. ثم كاينه ريبيتيسيون وقتها سيتي اون ريبيتيسيون ناتور معناتها ريبيتيسيون لايف لا بروميير. اي لا دوزيام سيتي لطفي العبدالي جاء في النيميرو 2. Et là, ça a été le buzz, ça a été le décollage de نسمة. معناتها احنا on n'était même pas ما كناش حتى نتوقعوا النجاح هذاك معناتها في الظرف القصير معناتها في الوقت القصير. خاطر اون ايميسيون لازم دابور لازم وقت باش تدخل وسانستال والناس تسمع بها وتتفرج فيها اكسترا. اي نو وقتها جو مي سوفيان النهار الثاني عملنا اون كري ريالمون لو بوز avec Lotfi et puis toute l'équipe. Et puis من وقتها بدا لو رونديفو avec les téléspectateurs. هو انا عملت 2 ans عامين نخدم في نسميوها في التلفزه الانترتينمنت معناتها تو سكي فاريتي ايتترا. دونك الانترتينمنت هي زعما سي اختصاص. فما طبيب بتاع عينين وطبيب بتاع معناتها اختصاصات في حتى في الخدمه بتاعنا فما اختصاصات. دونك كي جات الثوره بعد كي جات الثوره انا قررت باش ما ندخلش في البوليتيك باش نقعد ديما انترتينمنت معناتها نخدم بلوتو لا فاريتي. دونك مشينا على المنوال هذايا دايوغ ما عادش كانت تتفكر الناس نسمع تنحات ولاو فما الفاريتي وقتها كل نهار السبت نعملوا فاريتي. ومن بعد رجعت الناس نسمع بثوب جديد صديق فيها اون بارتي بوليتيك وفيها اون بارتي كولتور. اي كاريمون نبيل قال لي وقتها لا باش تعملها انت. بون عملتها سكو انا جبت وقتها ان كرونيكور بوليتيك اللي هو حمزه البلومي باش هو ياخذ على عاتقه معناتها لو فولي بوليتيك نتاع ليميسيون. ونقعد انا ديما l'animateur qui voilà معناتها qui sert on appelle les plats معناتها تسربي من هنا ومن هنا وهنا تقعد ديما انت في الوسط. Et après la formule n'a pas marché معناتها ما عطاتش حاجه. Et donc du coup la direction وقتها قررت
باش تقسم البوليتيك وحده والكولتور وحده. سوف كو فما مشكله معناتها البوليتيك باش ياخذها حمزه وانا باش ناخذ الكولتور معناتها فما يافي بوكو دو كافوياج سكي في كو قرر وقتها نبيل et moi j'étais complètement d'accord باش انا ناخذ لا فاريتي نرجع ناخذ لا فاريتي ويقعد ويتنحى دونك لا كولتور ويقعد حمزه يعمل لا بوليتيك دونك سي بور سا كو ولات تسمع ناس نسمع نيوز وحمزه عمل البوليتيك دونك فوالا اون غرو صارت هكا الحكايه وفما اون لين اديتوريال بعدت عليها شويه نسمع معناتها ولات نسمع حبت تركز ياسر على البوليتيك en pensant que c'était une année électorale معناتها عام فيه انتخابات. بون ايفيدامون فماش انتخابات وهذاك كان قرار نتاع الناس نتاع لا ديريكسيون. من بعد دونك استافيري كو ما فماش فلوس باش تعمل نسمة فاريتي خاطر لا فورمول فاريتي يلزمها برشا فلوس. Quand c'est une grosse variété, il faut beaucoup d'argent. Et donc c'était pas le moment et Nesma n'avait pas le budget pour mettre sur antenne la variété. Et c'est pour ça que voilà quoi. خرجت من نسمة on s'est séparés mais à l'amiable bien sûr. قناة تونسنا دونك فما اللي كان قبل اللي هو حاتم بن عمارة كان شاد البروغراماسيون ومشى حاتم وجيت انا في بلاصتو pour le poste هذايا نتاع ديريكتور دو بروغراماسيون باش pour travailler sur une grille معناتها pour mettre en place une grille. Et voilà, elle va être variée, elle va être diverse, la grille, toujours bien sûr en respectant la ligne éditoriale par la planète elle est une planète jeune, urbaine et dynamique. Donc c'est une chaîne qui s'adresse essentiellement aux jeunes avec du contenu. Du contenu dans les formats. والله علاش لا اما مش تو خاطر عندي انا شانتي كبير اللي هو لا غري لا بروغراماسيون دونك يلزمني جو دوا مو كونسونتري دابور بور ميتر لا غري هذيا سور انتين اي بي ابري بيان سور بوكو با علاش البيبان ديما محلوله معناتها. طويلتي كما حكيتي تفكروا والله عندي نقول اللي باهي لي شوز قاعدين تتحرك توا قاعد نشوف بشوي بشويه فما برشا حاجات تتحرك خاصه في الاعلام في تونس والكثره هي الكثره هذه نتاع القنوات وفي الراديو ولا في التلفزه ولا حتى في سوغ انترنت هو حاجه معناتها حاجه حلوه برشا و سي اون ريشيس معناتها بور لا تونيزي و بيان سور فما ديما la liberté d'expression est la colonne vertébrale de notre profession finalement. Voilà. Et puis bonne chance hein, pour le planète MTA.